خليني اقول لك ان فيريرا مازال بيضحك عليه بكل سهوله. فيريرا مازال ما بيعرفش يعيش اجواء الماتش، ما بيعرفش يعيش اجواء المباراه. انا عارف ان في لعيبه كتير مستهتره، لعيبه كتير بتتعالى على الكوره، عندها رعونه كبيره في انهاء الفرص وان هي تخلص الماتش للزمالك، ولكن في نفس الوقت انت خسرت ورقه رابحه زي اخوان بتزيرا بسبب انه خد انذار الماتش اللي فات. وقلت لك قبل الماتش ده اهم من الماتش الاهلي. وتاني حاجه، انت ما ضمتش ولا لاعب بيلعب في مركز 6 بديل لدونجا تحسبا لاصابه دونجا، لانك مؤخرا بقيت بتتأثر بإصابة دونجا وبتفتقد أدواره الدفاعية أكتر من أي لعيب تاني. ولو ناسي ارجع اتفرج على ماتش وادي دجلة، جول التعادل بيبين لك فعلا إن لعيبة الزمالك البعض منهم عنده قصور فنية والبعض الآخر بيسرح وهو بيلعب. تغطية فتوح غلط 100%، سحبة حسام عبد المجيد وتفريغ المساحة برضو تصرف من لاعب ساذج، عدم تراجع شيكو بنزا للدور الدفاعي علامة استفهام. فالحقيقة ان زي ما في اشياء واضحة ان في تطور في بناء اللعب، لكن في مشاكل كبيرة جدا محتاجة شخصية من المدرب ومحتاجة قرارات حاسمة ومحتاجة قراية للماتش.